دايما المصريين القدماء هم محل انبهار لكل العالم في طريقة تفكيرهم وإنشائهم لأعظم حضارة موجودة في التاريخ، واللي كانت كل خطوة فيها مدروسة بدقة كبيرة جدا. وهنلاقي إن الديانة من العوامل المهمة جدا اللي ساعدت المصريين القدماء في بناء حضارتهم، واللي مليانة بأسرار مخفية عن العالم لحد الآن، وكل يوم بيتم فيه اكتشافات جديدة. وفي ظل بحثنا عن الحضارة المصرية القديمة وأهم ملوكها وإنجازاتهم وطبيعة الحياة المصرية القديمة وعاداتهم وتقاليدهم وإنجازاتهم في الطب والهندسة والفلك وفي جميع مجالات الحياة، نسينا نسأل نفسنا طب يا ترى إيه هو تفكير المصريين القدماء في حتة نشأة الكون؟ أنا حنين الغريب ودي حكاية القصة. وزي ما قلنا ان المصريين القدماء دايما بيبهرونا في تفكيرهم وحتى انجازاتهم، كان نسينا نقول ان طريقة تفكيرهم في تفسير الكون هو اسطورة واحدة، لكن معانا 5 اساطير بتفسر سبب تكوين الكون عند المصريين القدماء. وفي البداية لازم نعرف اللي هنقوله هو عبارة عن أساطير. الأساطير دي اللي كان بيعتقدها المصريين القدماء في نشأة الكون. والأسطورة عبارة عن قصة، بس هي أكتر من مجرد قصص شعبية موروثة، وهي قصص ليها دلالات خاصة بالحضارة اللي أنتجتها. هنبدأ بأول أسطورة اللي موجودة معانا من ضمن ال5 أساطير، واللي بتعتبر من أشهر قصة موجودة في الأساطير المصرية القديمة. ظهرت الأسطورة دي من منفيس، وهي مدينة منف حول عصر الأسرة ال5. بتبدأ القصة بأن ما كانش في حاجة موجودة في العالم خالص غير نون، واللي هي عبارة عن مية بتشمل العالم، فالعالم كله كان عبارة عن مية أزلية. ومن وجود المية دي ظهر تل بدائي، ومع ظهور التل ده بدأ ظهور الإله أتوم، وده أول إله في قصة الخلق دي. وبيقول أتوم أثناء خلقه لنفسه لم يكن شيء آخر موجود، لا السماوات ولا الأرض ولا الأشياء التي فوق الأرض. وبعد كده لما أتوم كان لوحده خلق شو وتفنوت، والمفروض ان شو وتفنوت مخلوقين من فم أتوم، وكان شو هو إله الهواء وتفنوت هي إلهة الضباب. وبيقول أتوم ان أتى من إله واحد 3 آلهة، ونتج عن الحدث ده وجود الضوء المباشر وتشتت العدم. لكن في ظلمات المياه الأزلية دي خلق أتوم عين واحدة عشان تبحث عن أولاده الاتنين شو وتفنوت، لكن لما رجعت العين لقت إن أتوم استبدلها بعين تانية، وهنا غضبت العين وكان على أتوم إنه يهديها، عشان كده ادالها قوة أكبر من العين التانية، وجعل عين للشمس والتانية للقمر. ده غير إنه كمان حول عين الشمس لكبرى، واستخدم أتوم العين اللي حولها لتعبان الكبرى دي للدفاع عن نفسه ضد الأعداء. وده بيوضح لينا سبب وضع الملوك لرمز ثعبان الكبرى على تيجانهم، وده عشان تديلهم القوة وتحميهم من الأعداء. وبعد كده بكى أتوم على خلقه لنفسه وخلقه لأولاده الاتنين شو وتفنود، وبيقولوا إن الدموع اللي نزلت من أتوم دي بتدي الحياة للرجال والنساء الأموات. وبعد كده اتجوز شو إله الهواء من إلهة الضباب تفنوت، وأنجبوا جب وهو إله الأرض، ونوت وهي إلهة السماء. وبكده بدأ يظهر للعالم ملامح، وده لأن نوت اترفعت للأعلى وهي إلهة السماء، وجب استوى على الأرض لأنه إله الأرض. لكن هنلاقي هنا في قصة غريبة جدا إن في تشابه كبير جدا بين صورة المصريين القدماء اللي رسموها عن السماء والأرض الإلهة نوت والإله جب، وبين صورة تم التقاطها في مجرة درب التبانة. هي أسطورة، لكن المصريين القدماء ما بنوش أي حاجة من الفراغ، كان ليهم أدلة موجودة في حضارتهم. والحد هنا إن الأسطورة إن أتوم خلف أولاده الاتنين شو وتفنود، وبعد كده شو وتفنود اتجوزهم وخلفهم جب ونود. لكن عشان نكمل باقي الأسطورة في قصة غريبة أو أسطورة لحد الآن المعظم ما يسمعش عليها. الأسطورة دي اللي بتبين عند المصريين القدماء سبب اختفاء جزء من القمر. فذكر بلوتارخ والسير جيمس فارزر في الغصن الذهبي إن رع في الحقيقة اعتبر إن نوت زوجته، ولما عرف إنها مفتونة بجب كان غضبان جدا وأحط عليها لعنة إنها لن تحمل في أي شهر أو في أي عام. لكن نوت لجأت للإله تحوت وهو إله الحكمة، وتحوت لعب لعبة مع القمر وقدر إنه يهزمه، وفاز على أثرها بواحد لكل 170 ثانية يوميا، واللي فاز بيه تحوت كان بيعادل 5 أيام، والسنة كانت عند المصريين القدماء 360 يوم، وبالتالي ضافوا ليها ال5 أيام اللي فاز بيهم تحوت بقوا 365 يوم. وبكده تقدر ان نوت تحمل في ال5 أيام دول، وفعلا قدرت انها في اليوم الاول تنجب ابنها اوزوريس، وفي اليوم الثاني قدرت انها تنجب ابنها حورس الاكبر، والثالث ست، والرابع ايزيس، والخامس نفتيس. وبكده قدرت نوت انها تستفيد بال5 أيام اللي ما كانوش ضمن السنه الرئيسيه اللي موجوده في مصر الفرعونيه. وبكده اكتمل التسوع المقدس عند المصريين القدماء عشان تبدأ قصة الخلق عندهم، وتتجوز إيزيس من أخوها أوزوريس، ويتجوز ست من نفتيس.
عشان تحصل بعدها الأسطورة اللي كلنا عارفينها، وهي مقتل ست لأخوه أوزوريس المعروفة بقصة إيزيس وأوزوريس. وده لأن أوزوريس كان حاكم عادل ومحبوب من الشعب، لكن ست كان بيكره أخوه وكان حابب إنه ياخد مكانه. عشان كده عمل ست حفلة كبيرة جدا وعزم فيها ناس كتير، وفي الحفلة عرض تابوت مرصع من الذهب والألماظ، وقال إنه هيديه هدية لأي شخص هيجي مقاسه. لكن للأسف إن التابوت ده كان معمول مخصوص لأخوه أوزوريس، وفعلا لما الناس بدأت إنها تنام في التابوت ما كانش بيجي مقاسهم الا واحد بس وهو اوزوريس. ولما نام اوزوريس في التابوت قفل ست عليه التابوت ورماه في النيل. ولما عرفت ايزيس اللي حصل في جوزها فضلت تبحث عن الجثه لحد ما لقيتها، لكن للاسف كان ست خد منها الجثه وقطعها القطع ورمى كل قطعه في ارض معينه من مصر. لكن ايزيس جمعت كل القطع دي وراحت لانوبيس وهو اله التحنيط عند المصريين القدماء عشان يرجع ليها تاني اوزوريس عشان تنجب منه ابنها حورس، ويتخلق الاله حورس عشان ياخد حق والده من عمه ست. لكن في الحضاره المصريه القديمه في اختلافات كبيره جدا حوالين الاله حورس، وده لان في اكتر من اله حورس. فمره بيظهر بانه متصور في شكل صقر، او حتى انه رجل براس صقر، او انه جوز الالهه حتحور، او انه اله الحرب والسماء. فكده حورس موجود منه نسخ كتيرة جدا، لكن كانت مركز عبادته كانت بإدفو وكوم أمبو وهليوبلس، وكان الفراعنة بينظر ليهم إنهم تجسيد للإله حورس. ده غير عين حورس الشهيرة واللي بترجع لمعركة من المعارك اللي قامت بينه وبين عمه ست، وده لأن في معركة من المعارك قطع ست عين حورس، وبالتالي بقت هي عينه الشهيرة اللي موجودة في الحضارة المصرية. أما تاني أسطورة اللي بتعتبر من أقدم القصص اللي موجودة في نشأة الكون من الأساطير المصرية هي أسطورة سامون الأشمونيين. وبتقول الأسطورة إن قبل وجود أي شيء كان موجود 8 آلهة، 4 رجال و4 نساء، والأربع رجال وال4 نساء كانوا متجوزين، وال4 رجال كانوا برؤوس ضفادع، أما ال4 نساء كانوا برؤوس تعابين. وال8 آلهة دول حوح وحوحيت ودول بيمثلوا الكون اللانهائي، ونون ونونيت ودول بيمثلوا البحر والمية الأبدية، وكوك وكوكيت ودول بيمثلوا الظلام الأبدي، وأمون وأمونيت ودول بيمثلوا الخفاء والظلام. وكانوا الإلهين دول أشهر 2. وبعد كده بدأ ال8 آلهة دول يتقربوا من بعض لحد ما بدأ يحصل اضطرابات في المياه الأبدية، ونتيجة الاضطرابات دي بدأ يحصل فيضانات، وبعد حدوث الفيضانات بدأ ظهور تل بدائي، ومن ظهور التل ده ظهرت زهرة اللوتس اللي بعد كده بدأت إنها تنمو وتنضج عشان يخرج منها طفل. وبيقولوا إن الطفل ده هو الإله رع إله الشمس في الوقت ده. وكان الإله رع هو الإله الأقوى والأشهر، ولما لقى نفسه لوحده بدأ إنه يعيط، ومن دموع رع اتخلق البشر وبقية الآلهة اللي هم أولاد رع. وبعد كده ال8 آلهة يموتوا عشان يروحوا للعالم السفلي، ويتبقى الإله رع مع بقية الآلهة عشان يحكموا العالم. وتالت أسطورة اللي هي أسطورة البيضة الكونية اللي بتعتبر من أغرب الأساطير واللي فيها اختلافات كبيرة جدا، وده لأن بداية الأسطورة بتقول إن بيظهر طائر من العدم، والطائر ده بعض الأقاويل بتقول إن هو طائر بينو، وبعد كده بيطلع الطائر من فمه صوت، وبعض الناس بتقول إنه بيبيض بيضة. فأيا كان الصوت اللي طلعه الطائر ده أو حتى البيضة فبيتخلق الإله رع، وهو ده بداية الخلق عند المصريين القدماء. وزي ما قلنا إن الأسطورة دي فيها اختلافات كبيرة، فالرأي الأول بيقول إن اللي ظهر ده هو الإله تحوت، وإن ما كانش موجود فيه طائر أصلا، وبعد كده بدأت قصة الخلق من الإله تحوت. أما الرأي التاني اللي موجود في الأسطورة دي بيقولوا إن ال8 آلهة اللي في الأسطورة اللي فاتت في أسطورة سامون الأشمونيين اندمجوا مع بعض، وبعد كده طلع الإله تحوت، وبكده بدأت قصة الخلق من عند الإله تحوت. فأيا كان الاختلافات اللي في الأسطورة دي، إذا كان في طائر أو حتى إن الإله تحوت ظهر لوحده، فالمشترك في القصة دي هو موضوع الطائر، وده لأن الإله تحوت كان برأس طائر. رابع أسطورة وهي أسطورة قصة الخلق في منف اللي بتختلف عن باقي الأساطير اللي فاتت، وده لأن موجود فيها شخصية رئيسية واحدة وهو الإله بتاح، وده لأن المصريين القدماء بيقولوا إن هو اللي كان عايش قبل كل شيء، فهو كان عايش في قلب نون، ونون دي اللي هي المية الأبدية. وبعد كده من كلمات بتاح بدأ إنه يخلق أتوم، وبعدين خلق بقية الآلهة. فالإله بتاح هو رب كل شيء وهو الأقوى، وبعد كده ترك تنظيم كل الحاجات اللي خلقها لباقي الآلهة. أما الأسطورة الخامسة واللي بتعتبر آخر أسطورة معانا وهي أسطورة الإله خنوم، وده لأن المصريين القدماء بيعتقدوا بأن الإله خنوم ده هو الرب كل شيء، فهو اللي كان موجود قبل كل شيء وخلق كل حاجة، فهو في نفس الوقت هو كان المية الأبدية، وهو اللي خلق البيضة الكونية اللي طلع منها رع، وهو كمان اللي خلق نهر النيل بفيضاناته، فهو رب كل شيء وهو اللي خلق كل
كل شيء. وبعد كده بدأ خنوم إنه يخلق البشر، وده بإنه ياخد مجموعة من طين نهر النيل وإنه يحطه على عجلة الخزف ويدور العجلة ويشكل البشر، وبعد كده يديهم لغتهم. وبيقولوا إن إدى هدايا كتير جدا للبشر. ودول كانوا الخمس أساطير اللي اعتقدوهم المصريين القدماء في نشأة الكون. والخمس أساطير دول هنلاقي فيهم اختلافات، لكن في نفس الوقت فيهم تشابه كبير. فمثلا كان موحد عندهم وهو وجود المية الأبدية اللي كانت السبب في نشأة الكون، ده غير دموع الآلهة اللي كان بسببها بتنشأ البشر، وكمان ظهور التل البدائي وده كان مشترك في بعض الأساطير، ده غير التشابه اللي بين الأسطورة الرابعة والأسطورة الخامسة اللي بتبين إن كان في شخصية رئيسية واحدة وهو إله واحد. فالأساطير دي بتبين لينا حاجات كتير عن المصريين القدماء وسبب تقديسهم لبعض الأشياء. فمثلا تقديسهم لزهرة اللوتس وده لأن رع خرج منها، ومية نهر النيل وده لأن العالم كان عبارة أصلا عن مية، بالإضافة إنه شريان الحياة عندهم، والسبب في اهتمامهم بالحيوانات، وظهور المصريين في تماثيلهم برؤوس حيوانات وده بسبب الآلهة اللي كانت موجودة في الأساطير. ففي ارتباط كبير جدا بين كل شيء موجود في الأساطير دي وبين حياة المصريين القدماء في تقديسهم لأشياء كتيرة جدا، وأخدوها رموز للتفاخر بها وحمايتهم. واكيد كلنا بنسال طب يا ترى احنا عرفنا الاساطير دي منين، وايه اللي ياكد لينا ان الاساطير دي اصلا كانت عباره عن تفكير المصريين القدماء في نشاه الكون؟ الاجابه على السؤال ده اكيد كلنا عارفينه، وده بسبب لان المصريين القدماء كانوا بينقشوا كل حاجه على جدران، بينقشوها على جدران المعابد والمقابر حتى موجوده في البرديات، وده اللي بياكد لينا ان دي من المصريين القدماء. ولازم على اي باحث في التاريخ او في الاثار المصريه انه يتاكد من صحه المعلومات اللي جايبها، وده من خلال المصادر اللي جايب منها المعلومات دي. فاحنا عندنا قائمه كبيره جدا من المصادر اللي ممكن نعتمدها. فمثلا عندنا قائمه القرنق وقائمه ابيدوس وقائمه سقاره حتى برديه تورين، وكتابات الرحاله الرومان واليونان، وكتابات مانتن السمنودي عن مصر. واصدق المصادر دي هي الاثار المصريه القديمه اللي بتتمثل في المعابد والمقابر، لان المصريين القدماء كتبوها بايديهم. ومعانا كمان اللي هي نصوص الاهرام ونصوص التوابيت، معانا مجموعه كبيره جدا من المصادر اللي ممكن نتحقق منها ومن صحتها. فالاساطير المصريه اللي قلناها كلها كانت متدونه بايد المصريين القدماء على معابدهم ومقابرهم، موجوده في نصوص الاهرام ونصوص التوابيت. من كل المصادر دي جات لنا الاساطير دي، فبالتالي هي فعلا تفكير المصريين القدماء في نشأة الكون.